السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم طريقتي في تحضير الشريحة والثومة وزيت العود، زيت البلدية. أه هاد التخليطة هادي اللي كنستعملها كدواء واللي كلشي كيعرفها، الكحبة او السعال كيف كنقولوا. المهم هاد التخليطة هي اللي وليت كنلقى عليها راحتي الحمد لله، ديال هاد الشريحة هادي اللي صراحة راه تقريبا كلشي كيعرفها وكلشي واقيلا كيستعملها، غير كتبقى اختلاف في الطرق وصافي، وكل واحد كيفاش كيستعملها. انا عندي هاد الشريحة هادي البلدية اللي شديتها ونقيتها من الداخل، حليتها باش نشوف واش فيها شي دود ولا شي حاجة باش ناكلها وانا بالي مرتاح، ما نبقاش مشطونه. وعندي الثومه اللي غنشدها وغنعمرها بها. المهم هنا عندي تقريبا فصوص كبار شويه اللي غنشدهم وغنقسمهم باش ما تجينيش الثومه غالبه بزاف وتجيني حاره. نقدر نذوق بها حتى وليداتي باش ما تجيهمش قاطعه بزاف. المهم غادي نشدو هاد الثومه هادي، غادي نقيوها وغنعمرو بها الشريحة ونديروها تفور اولا تبخر. غنعمروها بها كل شريحة نديرو في وسط منها درس ديال الثومة، وإلا كان كبير غادي نقسموه. هنا راه عندي دروسة كبار شوية، غادي نشدوهم وغادي نقسموهم على جوج باش تقدني، وكندير غير كمية قليلة. من بعد كنساليها وكنعاود ندير كمية اخرى، يعني ماشي كندير بزاف وكنبقى تقريبا كندير قرعة كتدي ليا سيمانة. من بعد عاوتاني كنعاودها سيمانة ولا 10 ايام كافية، راه حيت كتبقى كتخسر الا بقات بزاف. المهم كيف قلت لكم قطعت هذوك الدروس اللي كيبانوا كبار بزاف باش نعمر بهم يجيوني، تجيني نفس الكمية، ما تجينيش شايطة الثومة ولا شايطة الشريحة. المهم غادي نبقى نعمر هاد الشريحة ونستف ونحاول ما امكن ندير وحدة على حدا وحدة، ما نديرش شي فوق شي باش ما طيحش ليا الثومه، باش ما طيحش ليا الثومه في الكسكاس وطيب بزاف الذوب. غنبقى غاده بحال هكا بهاد الطريقه هادي حتى غادي نكمل كلشي. هانتوما كيف كتشوفوها بشويه بحال كنعمرو التمر. الحمد لله الطريقه وليت هاد التخليطه هادي وليت كنلقى على راحتي الحمد لله. المهم دابا غادي نكملو وغادي نردو الكسكاس ديالنا يفور. هانتوما كيف كتشوفوا ما نديرش شي فوق شي باش طيب متساويه، ماشي شي طيب وشي لا. وكتعرفوا هاد الشريحه البلديه راه ماشي فحال الاخرى رطبه، هذه كتكون قاصحه شويه ولكن راها زوينه بزاف، يعني راه هي اصلا دواء بلا ما تزيدوا عليها حتى شي مكون، هي راه دواء. دابا غنردها غتبخر او تفور، تقريبا 15 دقيقة كتكون واجدة. ها هي راه بدات، راه جاية في الطياب. نزيدها واحد شوية وغادي نطفي. انا طفيت عليها دابا صافي، الله يجعل البركة، وصلت للنتيجة اللي بغيت. هانتوما كيف كتشوفوا راه تعلكات. دابا كيف حطيتها من فوق البوطة غادي نطحنها وهي سخونة، ما غاديش نخليها تتبرد، تقدر تقصاحي لبردات. غادي ناخدها، هانتوما راها طابت
غادي ناخدها وغناخد هاد الماكينة هادي اللي غادي نطحنها بها. المهم انا كتجيني هادي حسن، وكل واحد على حسب الاختيار، كل واحد وشنو كيستعمل. انا كتجيني هادي حسن بزاف، يعني راه كتخرجها بزوينه، ماشي قاصحه ولا شي حاجه. كتجيني مزيانه، واللي عنده شي هاشوار ولا شي روبو يستعملو. انا كنستعمل هادي دائما صراحه، عزيزه عليا، كتخرج ليا داكشي اللي بغيت، التعليكه اللي بغيت. وغنبقى غادا فحال هكا وغنطحنها، ما كاينش شي مجهود اللي شي مجهود اللي زعما غادي نبدل ولا شي حاجه، بطريقه بسيطه وسهله. الصراحه راه كاينين الناس اللي كيستعملوها زعما دائما، وكاينين الناس اللي كيصاوبوها مزيان، وهادي هو الطرق كيبقاو يختلفوا صافي. انا قلت نشارك معكم طريقتي. هانتوما غتشوفوا كيفاش كتخرج، يعني راه ماشي شي قصوحيه ولا شي حاجه، كتخرجها زعما زوينه بزاف والله. عطيو على ريحه فيها ما نقولش لكم، عاطيه الريحه. صراحه هناتني من بزاف ديال الدوايات. انا من النوع اللي كان مرض في البرد بزاف، والحمد لله وليت كنلقى عليها راحتي. يعني كان نبداها قبل ما نمرض، ماشي حتى كان مرض. هانتوما كيف شفتوا الطحنه الاولى بسهوله، ماشي شي مجهود ولا شي حاجه. نحاول ما امكن نهز الثومه معاها الشريحه معاها الثومه ديالها، وغنعاود نطحن بسهوله كيف قلت لكم. هانتوما كيف كتشوفوا، يعني بسيطه، ما كاينش شي مجهود ولا شي حاجه. واللي عنده شي ماكينه متوفره ديال الضوله هذا يستعملها، النتيجه كتكون هي. من بعد ما ساليت من بعد ما طحنتها، نتوما كي كتشوفوا معلكه، ما نقولش لكم دايره بحال الكفيتير، زوينه بزاف صراحه. والريحه والله العظيم الا ما نقولش لكم. دابا غنزيد عليها واحد الكاس ديال الزيت العود، كاس تقريبا، وغادي نخلطها مزيان معاه باش نحصل على النتيجه بحال الا طاحت شي تومه ما متجانساش مع الخليط نخلطها. هانتوما كيفاش كتشوفوا رطبه بزاف وزوينه، وماشي زوينه غير الكحبه، لا المصران ولا القبض، الامساك، زعما راه غزاله بزاف، فيها منافع كثيره. واللي عنده الزنجلان يزيدوا معاها، اللي عنده السانوج يزيدوا معاها. انا ما كانش عندي متوفر هذا الشيء، المره الجايه ان شاء الله غادي نزيد معاه السانوج ولا الزنجلان، كل مره وعلى حسب الموجود. غادي نديرها في هذه القريعه وغادي نخليها واحد شويه، وتعطيوها لوليداتكم، ما تخافوش منها، راها زوينه كيف قلت لكم. كل شيء فيه دواء، يعني الزيت البلديه راه دواء، الثومه راه دواء، هي الشريحه بنفسها راه دواء.
شويه بشويه حتى نديرها في القرعه. واحد المعلومه اخرى، دابا انا منين غادي نخويها في هاد القرعه غادي نزيد عليها، غادي نغطيها شويه ومن بعد غادي نزيد عليها الزيت. علاش؟ حيت هي الا ما كانش الزيت غالب عليها كتقدر تصوف بحال الشكل ديال مطيشه الحك. انا حيت كنت ديجا درتها واحد المره وما غلبتش عليها الزيت وخسرات غير لحتها. يعني خاص دائما الزيت العود يكون غالب عليها، ما يكونش الحد في القد. ومنين تبغيو تاكلوا، الا كنتو غديروا زعما شي كميه كبر من هذه، منين الوقت اللي بان لكم الزيت بدا كيتقادى منها من الفوق تزيدوا فوق منها الزيت. غنخليها واحد شويه بما حيدت هذاك الشيء اللي حدايا. دابا غادي نزيد عليها الزيت، نغطيها بالزيت باش ما تصوفش كيف قلت لكم. واللي قلت لكم اللي عنده شي حاجه يزيدها عليها، راه هانتوما شفتوها انا غطيتها بالزيت. ودابا غادي نغطيها، من بعد غادي نحاول انني نهبط داك الزيت لتحت الا كانوا شي بلايص ما واصلهمش، ونغطيها ونخليها الغد ليه تقريبا نبدا الاستعمال ديالها. كناخذ معلقه على الريق ومعلقه بالليل، راه الرحمه ديال الله. الحمد لله. وها هي واجده. درت لكم هذا الفيديو بالتفصيل الممل، كاين اللي ما كيعرفش وكاينين الناس بزاف اللي كتعرف الطريقه. المهم هذا الفيديو هذا كنتمنى هنا الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله.